ب3 أيام 18,000 داونلود. سلمت وجلست جو الناس اللي قبل راسي. من الناس اللي أثروا عليه في الأسرة أخوي الكبير. أول يوم رمضان عندنا سبايك نسميها احنا كذي، يصعد الرقم. أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أندى. من منا لم يقرأ القرآن من هذا الجهاز الذكي؟ ومن منا لا يعرف تطبيق بيت التمويل الكويتي للقرآن الكريم؟ في السنة الأولى حمل هذا التطبيق أكثر من 500,000 إنسان يقرأ من القرآن، وفي كل سنة يحمل هذا التطبيق أكثر من 1,000,000 شخص. واللي يخليك تفتخر أكثر أن صاحب الفكرة وصاحب التنفيذ شاب كويتي سخر كل وقته وجهده بتجارة رابحة مع الله سبحانه وتعالى. خلونا نتعرف أكثر على تطبيق بيت التمويل الكويتي للقرآن الكريم. كان الايفون توه طالع، نعم. ودي اسوي تطبيق، ففكرت اسوي شيء يعني ما في خسارة. نعم. الله. شلون اقدر اسوي شيء ويعني احط استثمار وكذي وما يعني عمري ما راح اخسر فيه. نعم. فقلت اكو الا اسوي برنامج قرآن. فكرت اني ادمج التطبيقين هذولا مع بعض في تطبيق واحد. في تطبيق واحد. الله. وانت عندك فريق ابو عمر؟ والله انا كنت شغال بروحي. أي. وياي ساعدتني اختي فاطمه. اي ما شاء الله. تشوفون هني مسوي كم سكتش. هذا الكلام يعني اول ما بديت المشروع عشان اشرح حق المصممين شلون ابي التطبيق يصير. السكتشات هذه كانت في بدايه 2010 اعتقد. صممنا التطبيق، انتقلنا الى مرحله البرمجه ونفذنا المشروع الحمد لله بدعم الوالد، كذلك دعمنا الله ما يحفظه. قصر. دكتور الله يحفظه. كنت ودي اطلق التطبيق بس اخاف انه ما اقدر اكمل فيه أي. لانه راح تكون تكاليف جدا عاليه. صحيح. ففكرت اني اجيب رعايه من البدايه يساعدوني في موضوع تحمل التكاليف هذه. نعم. احنا خلال شهر رمضان دائما عندنا خطة خاصة في هذا الشهر ان نتميز فيها من باب استعدادات البنك لشهر رمضان المبارك، بالتعاون مع الاخ عبد الله الخليفي في رعاية تطبيق القرآن الكريم. وكان هذا التطبيق طبعا يعتبر والى اليوم من الرواد ومن التطبيقات المهمة والمؤثرة على مستوى العالم الإسلامي. انطلقنا بعدها، أطلقنا التطبيق بعدها تقريبا بشهر، كان في بداية شهر 3. نعم. 2011. نعم. الحمد لله. ويعني مر على 10 سنوات الحين. أذكر يعني يوم أطلقنا التطبيق ب3 أيام 18,000 داونلود. تبارك الله. فيعني بدون دعاية بدون أي شيء. ما شاء الله. لاحظنا أن العديد من العملاء أثنوا على هذه التجربة وتبنوا هذه التجربة، وأصبح مصدر فخر بالنسبة لهم هذه التجربة، أن بنكي أنا يقدم شيء خاص في المجتمع نفسه. في أول سنة تقريبا حققنا 500,000 مستخدم. تبارك الله. في السنة الأولى ما تعتبر كاملة حتى. نعم. لأنها هي شهر 3. شهر 3. نعم. صحيح. السنة الثانية 650,000 تبارك الله مستخدم. وبعدين رحنا فوق 1,000,000 يعني 1,000,000 سنويا وأكثر. 1,000,000 شوي كل سنة. نعم. الحمد لله. رمضان يختلف دخول طبعاً. الناس على التطبيق. طبعا احنا أول يوم رمضان عندنا سبايك نسميها احنا كذي، يصعد الرقم الله بشكل كبير. يعني أول رمضان أعتقد 60,000 داونلود بيوم واحد. نعم. ثاني رمضان شيء 80,000 داونلود بيوم واحد. طبعا كان الهدف الأساسي التواصل مع المجتمع وكذلك تحقيق أهداف المجتمع، ووجود القرآن الكريم في حياة البشرية هو صمام أمان لهم. أغلب اليوزرز مالتنا شوفوا بداية التطبيق من 2010
وصعوده هني في الخط الازرق هو الاي او اس، والخط الاخضر هو الاندرويد. ان شاء الله راح نستمر بالصعود في 2021، بس احنا في بدايتها الحين. بالنسبة لنا السنوات اللي فاتت وسنة بعد سنة قاعدين نستقبل ملاحظات المستخدمين بشكل دوري، طبعا من خلال التطبيق نفسه، وكذلك أيضا من خلال وسائل التواصل الاجتماعي. ابو عمر، شو اللي يميز هالتطبيق؟ مثل ما انت ذكرت التطبيقات وايد والتنافس فيها وايد، شو اللي يميز تطبيق بيتك القرآني؟ التطبيق للأمانة احنا حرصنا من البداية على سهولة الاستخدام. النسخة الأخيرة اللي هي هذا اللوجو مالها، طبعا جددنا كذلك اللوجو، هذه أطلقناها قبل 2 سنين، ومثل ما أنتم شايفين ركزنا جدا على البساطة بشكل كبير، أن تكون النسخة بسيطة تفاعلية، الصفحة كاملة تطلع صفحة مصحف المدينة. التفاعلية أن إحنا أول تطبيق تقدر تلمس شيء في الصفحة وتتفاعل وياك الصفحة، تعرض صفحتين مع بعض بشكل حلو، أو إذا تبي تتصفح بطريقة سريعة تقدر تتصفح بهذه الطريقة السريعة، تسمح لك أنك أنت تروح على أي صفحة تبي، سواء من الصور فوق بسهولة أو تحت بعلامات الربع والجزء. يعني أنا واحد من أمة مسجد الدولة أبو عمر، وأنا واحد من المقرئين. قبل كنا سبحان الله لما ننتقل من عدد ركعات صلي ركعتين، بعدين الركعة الثالثة والرابعة كنت أقول لهم هاتوا لي مصحف أراجع. الآن أصبحنا لا، وأنا جالس في مكاني أفتح تطبيق بيتك القرآني وأراجع وسهل الوصول له. فهذا كله في ميزانكم. الحمد لله، ما شاء الله يتقبل. الله يبارك فيك. عندي خالي عبد الرحمن عنده مشكلة في النظر، وكان ما يقدر يقرأ براحة النص إلا إذا كان أبيض على خلفية سوداء. الله. فأنا قعدت أفكر شلون الطريقة اللي أسوي فيه هذا الشيء. أغلب البرامج كانت الصفحة يعني يقرونها من المصحف، يأخذون سكان لها بالألوان كلها مع بعض. فأنا فكرت شلون أسوي لا أفصل الصفحة عن النص، بحيث إني أقدر أغير لون النص وأقدر أغير لون الصفحة. الله. لما نزل التطبيق حتى النص العادي الناس كانت مرتاحة منه، لأن إحنا فاصلين الباك جراوند عن التكست، فالنص كان وايد واضح. في الفترة الأخيرة فعلنا الريل تايم، يعني بشكل لحظي نقدر نشوف عدد المستخدمين. ففي المتوسط تشوف الأرقام تتراوح بين 2000 إلى 4000 في كل دقيقة فاتحين المصحف وقاعد يقرون الحمد لله. والحين تشوفون الخريطة كاملة، نقدر نشوف ما شاء الله في اكتيفيتي بكل دول العالم، وعندنا أكثر الدول طبعا السعودية والكويت بعدها والإمارات. هذه الأرقام أرقام 30 دقيقة اللي فاتت فقط. في وايد دول قاعد تدخل على التطبيق وتستخدمه في الفترة هذه. هاي الأرقام تعطينا إياها جوجل. متوسط الوقت اللي يقضيه المستخدم على البرنامج هذا تقريبا 22 دقيقة، وأنا وايد سعيد بهالشيء. معناته الناس قاعد تقرأ كختمة. نعم. وقاعد تستخدمه، هي مدة قراءة الجزء يعني. نعم. فيعني هذا وايد الرقم، يعني لما أشوفه أستانس. أنا ما يهمني الرقم الكبير. نعم. كثر ما أن الناس صدق قاعد تستخدمه في عبادة. وطريقة استخدامهم جهد كبير للوصول إلى هذا التميز. وأنت ذكرت نقطة صراحة شدتني في بداية كلامي معك، أن أنا بأسوي تطبيق أو شيء في هذا الآيفون وهذا الجهاز ما في خسارة. أنت بستشعر أن كل حرف بحسنة والحسنة بعشر. أبو عمر، عسى الله يهنيكم يا أبو عمر. وأنا يعني كرم الله سبحانه وتعالى واسع. أنت تعرف حديث النبي عليه الصلاة والسلام الدال على الخير كفاعله. حافظنا اليوم وضيفنا المتميز بدأ بداية بسيطة جدا في حفظ القرآن، إلى درجة أنه بدأ يحفظ القرآن لوحده من غير شيخ ولا أحد يساعده في حفظ القرآن. مع أني أنا ما أنصح بهذا الشيء ولا أفضله أبدا، دائما أنصح أنك تحفظ القرآن مع شيخ متقن. ولكن هذا دليل أن الشيخ الدكتور بسام البطحي كان يحب القرآن حبا شديدا، والآن تبارك الرحمن أصبح قارئ متقن يؤم الناس في المساجد. عسى الله يحفظه ويبارك فيه. ألف لام ميم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. كل إنسان بدأ في رحلة القرآن لا حدث معين حصل له، موقف خلاه يدخل في هذه الرحلة الجميلة. شنو الموقف اللي صار للدكتور بسام اللي خلاه يدخل في حفظ القرآن؟ مجموعة أسباب تجتمع تؤدي إلى أن يعني تولع فيك شرارة حفظ كتاب الله عز وجل. الأسرة مثلا، الوالدة الله يرحمها فضل كبير في أنها كانت حريصة جدا أنها تدخلني مسابقات. كذلك للوالد الله يرحمه كان هناك فضل كبير جدا، أنه كان أول شيء حريص أنه يوديني المسجد معاه. حتى كنت أتذكر أنه كانت غترتي أكبر مني. يعني الواحد أحيانا ما يكون شيء معد مسبقا وتخطيط وتجهيز، وإنما سبحان الله هي بركة من الله سبحانه وتعالى. لعلها دعوة صادقة. أو من الناس اللي أثروا عليه في الأسرة أخوي الكبير الله يحفظه، كان أيضا حريص أن كل ليلة كنت أنام عنده في الدار، فكان يقرأ لي قصص الصحابة، فكان يحمسني على الدين والقرآن. وبعدها سبحان الله كان التزمت مع مجموعة من الشباب، فشفت أن الشباب يتسابقون على حفظ كتاب الله عز وجل. كان في قرآن، كان في صحيح. حلقات، حتى شفت ناس يغلقون على نفسهم لمدة 20 يوم أو شهر ويحفظون كتاب الله عز وجل. تحمست زيادة، فكنت عاد بديت هذا البرنامج اللي قلت عاهدت نفسي أنه لازم أحفظ كتاب الله عز وجل. وبديت عاد البرنامج اللي هو دائما بعد صلاة الفجر أجلس الشروق، هذه الفترة اللي لازم ما أخليها. متى بلش موضوع الاجتهاد الجدي في أني أختم كتاب الله عز وجل؟ أنه كان عندنا مجموعة من الشباب، واحد منهم كان حريص أنه يختم قبل لا يطلع من الجامعة ويخلص الجامعة، فسكر على نفسه لمدة شهر. فلما خرج علينا قال أنا حفظت كتاب الله عز وجل، هني أنا عندي روح المنافسة، أنه شلون هو خلص وأنا ما خلصت. فهني بدأ عندي أنه لازم نختم، ولازم في شيء يساعدني على هذا الشيء. ففي 98 بديت يعني برابعة جامعة، كنا في كلية الطب، ورابعة كانت من أصعب السنوات. قررت أني أقدم على وزارة الأوقاف، أقدم كمؤذن. الأذان كان فرصة لي أني أصلي بالناس، فكنت أصلي التراويح، وكانت الختمة في آخر، سبحان الله، في آخر صلاة التراويح كانت آخر سورة يعني تتم حفظها. فالله الحمد كان كانت السورة شيخ؟ يعني كانت الناس. وصلنا إلى الناس وكانت خلاص هذه يعني الناس كانت آخر الختمة. فسبحان الله وصلني شعور إني ما قدرت أكمل السورة. الناس يعني غصيت فيها. الله أكبر. فأذكر حتى وصلت إلى مرحلة ما قدرت ألتفت على الناس. جلست سلمت وجلست. الله. فجو الناس اللي قبل راسي واللي يعني هي بركة. هو عطاء من الله عز وجل. نسأل الله عز وجل أن ينال على العطاء. أنا من زمان أتمنى هذا اللقاء، من زمان أتمنى أجلس معاك دكتور، لأن أنت مثال اليوم لنا كلنا. طبيب في مجالك العلمي، وأيضا سلكت هذا المسلك في رحلة القرآن، فجمعت بين يعني الخيرين يا دكتورنا الغالي. شلون يعني جمعت بين هالمهنتين شيخنا؟ والله شوف، هذا السؤال يعني أنا ما أبي أكون مثالي وأقول لك والله في خطة تمشي بالطريقة الفلانية أو هناك تكنيك معين. لما الله سبحانه وتعالى يشوف أنك أنت اتجهت لكتابة، تنزل عليك البركة. الله أكبر. للأمانة إلى الآن يدقون علي شباب يعني يحفظون كتاب الله عز وجل أو حفظ لكتاب الله عز وجل، ويسألوني إيش رأيك يا دكتور في أن ندش في مجال الطبي؟ هل فعلا راح يخلينا ننسى كتاب الله عز وجل؟ هل راح يخلينا يشغلنا عن كتاب الله عز وجل؟ هل هناك صعوبة أنه يخلينا نكمل أن نحفظ كتاب الله عز وجل؟ أقول له والله فقط أقبل على كتاب الله وشوف الله الوقت من وين راح يجيك، الدعوات تجيك بركة. يعني أنا ما كنت أخطط لهذا الطريق، سبحان الله تسد عليك أبواب وتفتح لك طرق من الله سبحانه وتعالى. وهذا كتاب أنزلناه مبارك، وهذا ذكر مبارك. فالله سبحانه وتعالى ذكر بشكل متكرر أن هذا القرآن مبارك. فلما يأتيني واحد يذكر لي مشكلة معقدة، أنا أبتسم. لدي آية الآن
جواب حق كل مشاكله. الله أكبر. في القرآن كامل. القرآن ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. سبحان أي الله. نعم. فأعطيه الآية وأعطيه الجواب الطبي وأعطيه الجواب النفسي، يرتاح ويطمئن. راح تلقى البركة في وقتك، راح تلقى البركة في التعلم، راح تلقى البركة في التخصص، في التميز. دكتور احنا نبي ناخذ مداخلة وأبي تعليقك عليها، الله يسلمك. من نعم الله سبحانه وتعالى علينا في هذه الحياة الدنيا، ونعم الله سبحانه وتعالى لا تعد ولا تحصى. ومن الأشياء اللي يفتخر فيها الإنسان أن الله سبحانه وتعالى رزقه بإخوة وأخوات هم سنده ومصدر قوته في هذه الحياة الدنيا. وكون أن الله سبحانه وتعالى يرزقك بأخ مميز من صغره، مميز باختيار ربعه، مميز في دراسته، مميز في أهدافه وتطلعاته، مميز في علاقته مع الله عز وجل، مميز في علاقته بوالدينه وإخوانه وخواته. اختار المستوصف اللي هو قريب من الناس، اختار المسيد اللي يسمع فيه هموم الناس، اختار في وسائل الاتصال أن يعرض ما ينفع الناس ويعني يلامس احتياجاتهم. في جانب آخر يعني عظيم جدا أن الوالدة الله يرحمها لما كانت تعرف نفسها للناس تقول أنا بسام البطحي. نسأل الله لك يا أبو يوسف التوفيق والسداد، وعسى الله سبحانه وتعالى يرزقك الإخلاص في العمل ويزيدك من محبة الناس. احنا نفتخر ان لنا اخ اسمه الدكتور بسام البطحي. شكرا. وانا ارتبيتي واستقر جداره، وفتحت نافذات تهب رحيقا، وغدا سيبهرني الوقار بتاجه. هذا الكلام من أخوك اليوم، يعني ما تردد أخوك حسن الله يحفظه ويطول في عمره، ما تردد إن اليوم يتكلم بكلمات يصف بها أخوه الدكتور بسام. اللهم اجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون. يعني أخوي جزاه الله خير هو له يد السبق إنه في التزامي يعني، ويعني أخوي أيضا هو إمام مسجد وخطيب وله دور يعني في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. لما تكلم عن الوالدة الله يرحمها يعني ما عندي أي شيء أقدر أجازيها فيه. يعني الوالدة حدثني عن الوالدة دكتور، هل شهدت ختمتك؟ هل علمت الوالدة كانت من أكثر الناس دعما لي في المسجد. الله أكبر. يعني في كل صلاة تقول لي اقرأ هذه القراءة، لا تقرأ هذه القراءة. الله. اليوم أنت ما دعيت الدعاء الفلاني، نبي كذا، وتاخذ رأي الناس وتي تبلغني فيه. فكان لها دور كبير في إني أسمع رأيها. آمين. دكتور أخوك قال كلمة عجيبة، أنت مو أكبر إخوانك؟ لا أنا أصغر إخواني. أصغر إخواني الشباب. أصغر إخوانك الشباب. فالواحد الأم والأب ينادونهم بالولد الكبير يعني البكر. أخوك قال كلمة عجيبة والفتت صراحة نظري، أن لما كانت الوالدة تعرف عن نفسها عند الناس تقول أنا أم بسام، مع أن أنت مو ولدها الكبير. يعني هذا إن كان في شيء يثلج صدري أن والدينك يفخرون فيك. نعم. وهذا رسالة يعني أقولها حق كل إنسان يتجه إلى كتاب الله عز وجل، أن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. الله أكبر. إذا أردت أن تفرح والديك تسعدهما في الدنيا والآخرة. فعليك بكتاب الله عز وجل، إن كنت تريد أن تسعدهما حتى في الآخرة فلا يفرحهما غير كتاب الله عز وجل. كل آية تتلى أنت تتلوها دكتور هي في موازينهم، والدال على الخير كالفاعل. نعم أحسنت. يعني هذا نور لهم في القبر ورفعة لهم. وهذه طبعا رسالة يعني إلى كل أولياء الأمور اليوم دكتور. أنت مثل ما الأم حريصة أن ولدها يكون في الطب، الطبيب أمامنا، ولكن الحرص الأكبر أنه يكون ولدك حافظ للقرآن. فجمع الدكتور بين الأمرين، طبيب وأصبح حافظ لكتاب الله سبحانه وتعالى. شيء جميل أن والدينك يفتخرون فيك وينادونهم باسمك، مع أنك ممكن ما تكون الولد الأكبر، لكن ينادونهم باسمك فقط لأنك حافظ القرآن. يوم القيامة والدينك يلجؤوا لك وتشفع لهم
لأنك حافظ القرآن. تزينهم يوم القيامة وتكشخهم بتاج الوقار لأنك حافظ القرآن. هل يوجد بر أعظم من هذا البر تقدمه لوالدينك؟ أرجوكم عليكم بوسام القرآن. تتنفس الأرواح حين تراه، عطرا تفوح شذا به الأفواه. حينا فتأخذون الحياة، حينا فتأخذون الحياة، والعين تبكي علها تلقى. المفاجأة هذه عفستونا والله. وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. أحيا قلوبا في ربى آياته ويضيء ثغر الكون من مشكاته. فأضمه ويضمني حتى إذا ما هزني خفق الفؤاد